بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبنائي طلاب الصف الثانوي نستكمل معكم الدرس الثالث. تكلمنا في الدرس الثالث الجزء الأول الدالة المتعددة التعريف، ونستكمل اليوم بالدالة الدرجية. يبقى تاني نوع هنتكلم عنه الدالة الدرجية، وتعريفها هي دالة تتكون من قطع مستقيمة أفقية تشبه الدرج. طبعا كلنا نعرف الدرج، هنشوفها في التمثيل إن شاء الله. وتسمى دالة أكبر عدد صحيح، ويرمز لها بالرمز اف اكس. لما اكتب دالة اقول اف اكس تساوي قوس كبير اكس. خلي بالك يا ابطال، لما اجي اكتب القوس ده معناها تقراها، لما تيجي تقراها لي تقول لي دالة درجية، او تقول لي دالة اكبر عدد صحيح. طب ايه معناها ده؟ معناها سؤال، زي لما اقول لك جذر اكس معناها هات الجذر التربيع. فهنا لما اقول لك العلامة دي معناها بقول لك هات اكبر عدد صحيح، معناها شوف يعني الرمز ده اكبر عدد صحيح اقل من او يساوي. يبقى انا بدل ما اكتب الكلام ده ما هو اكبر عدد صحيح اقل من او يساوي واكتب لك العدد، لا انا بكتب الرمز ده بدل السؤال اللغه العربيه ده، لانه احنا دايما في الرياضات نتعامل على الرموز. يبقى الرمز ده معناه داله درجيه او داله اكبر عدد صحيح، ويعني اكبر عدد صحيح اقل من او يساوي اكس. مثلا هنشوف نتكلم على الامثله لما نبدا نشوف عشان ما نلخبطش بعض. ادي اول عدد عطوهني 2.4. هو السؤال بيقول ايه؟ هات اكبر عدد صحيح اقل من او يساوي موجب 2.4. والسؤال الثاني سالب 2.4. احنا في البداية هنشرحها على خط الاعداد، وبعد كده هنقول ملخص للكلام ده، وبعد كده هنستعين على طول باجابة مباشرة بفهمك. نبدأ دي خط الاعداد. لما اجي ابص على 2.4، فين 2.4 اهو يا استاذ؟ بين الثلاثة وبين حلو بين الثلاثة والاثنين. طب انا عاوز العدد اللي اقل منها صحيح، اللي اقل منها انا مكاني هنا اهو، اللي اقل منها 2 1 0 سالب 1. لا انا جاي اكبر عدد، ومعنى كلمة اكبر عدد يعني اول عدد اقل منها. اقل منها يعني جهة اليسار على طول. ادي 2.4 جهة اليسار اول عدد صحيح اللي هو كام؟ موجب 2. يبقى الإجابة قول 2. تمام يا أبطال؟ طيب لما أجي سالب، أدي سالب 2.4. حلو كده. بين برضو الاثنين سالب 2 وسالب 3. لكن لما أجيب العدد اللي أقل منها بس بشرط أول واحد، قلنا كلمة أكبر يعني أول واحد أقل منها. فأول واحد أقل منها، في أقل منها سالب 3، في سالب 4، سالب 5. أنا باخد أول واحد اللي هو كام؟ سالب 3. يبقى الإجابة عندي سالب 3. واحد يقول لي انا استاذ هرسم في الامتحان، اقول له لا انت لو ركزت معايا الحين ده كده هقول لك بطريقه مختصره يبقى هتجاوب على طول. قال لك اذا جاء العدد داخل الدرجيه عدد موجب احذف الجزء العشري. يعني لو 4/10 5/10 6/10 اي جزء 10 احذفه واكتب العدد الصحيح. حلو يا بطل؟ ممتاز. طيب لو جاء سالب برضه احذف الجزء العشري. طب كده بلاش زي الأولى، لا قال لا هنا منضيف سالب واحد تاني. منضيف سالب واحد يعني هي سالب 2، نضيف لها سالب 1 تبقى سالب 3. يبقى ولا تستعين بالرسم ولا حاجة، بس احنا استعنا بالرسم عشان نوريك ان بناخد العدد الأصغر الأقل منه، أول عدد أقل منه، أول عدد يسار لو أنت عاوز تمثل، مش عاوز تختصر الكلام. طب لو جاء عدد صحيح، قلنا لو جاء عدد صحيح يساوي إكس، يبقى النتيجة 8. ممتازين يا أبطال. نشوف السؤال ليكم تحقق من الفهم. يلا كده معايا. ادي 6 و75%. مين يقول؟ عبد الرحمن. ما شاء الله عبد الرحمن. ايوه نحذف الجزء العشري، حذفنا الجزء العشري 75% باي باي، ونكتب العدد كما هو. يعني الناتج كام عبد الرحمن؟ 6. ممتاز. نشوف الولد الثاني احمد. يلا احمد قال لك هنا العدد سالب يا استاذ، احذف الجزء العشري 35%. تمام. واضيف سالب 1 على سالب 6 يديني سالب 7. ممتاز. يبقى هنا احنا ما استعنا بالرسم، يبقى احنا في الجزء الموجب نحذف الجزء العشري ونكتب العدد كما هو صحيح. في الجزء السالب نحذف الجزء العشري ونضيف سالب 1 على السالب اللي عندنا، يعني بنزود 1 يبقى سالب 7.
طيب اهو سالب 35%، برضه هحذف الجزء العشري سالب، احذف ال 35% واضيف سالب واحد. هنا في صفر، صفر واضيف لها سالب واحد تعطيني النتيجة سالب واحد. ممتاز عليك. ده بالنسبة للأعداد. نشوف كده المفهوم الأساسي على الدالة الرئيسة الأم. الدالة الرئيسة بنسميها دالة رئيسة، ولا معاها زائد ولا ناقص ولا ضرب ولا قسمة، يبقى نقول عليها دالة رئيسة أم. في الدالة الرئيسة تمثيلها هو بالشكل ده، تقطع محور إكس في نقطة صفر وتقطع محور واي في نقطة صفر. وفي الحالة دي المجال نقول دايما مجموعة الأعداد الحقيقة اللي هي R، المدى نقول مجموعة الأعداد الصحيحة السالبة، ما فيش كسور أبدا يا شباب. خلاص نبدأ نشوف مثال على الكلام ده عشان تفهم معايا. ادي المثال الاول، يقول لك مثل الدالة اف اكس تساوي نص ضرب اكس بيانيا ثم حدد مجالها ومدى. اول خطوة تعملها نوجد طول الفترة. اول خطوة تعمل طول الفترة، قانون كتبته لك انا احفظه، واحد على معامل اكس. معامل اكس 2 تكتب 2 يبقى 1 على 2. معامل اكس 3 تكتب 3. هنا معامل اكس بكام؟ بنص، يبقى اكتب 1 على نص. 1 على نص يعني النص يتقلب يديني 2، لأنه 1 على نص الاتنين مقام المقام يطلع بسط، يبقى 2 ضرب 1 ب2 على مقامنا 1 يبقى يساوي 2. ده طول الفترة. بعد ما جبت طول الفترة بعد كده أوجد صفر الدالة. أجي أقول اللي داخل القوس ده يساوي صفر. عندي نص إكس يساوي صفر، أي عدد مضروب في إكس يبقى لو أقسم عليه أقسم على نص يبقى صفر على نص يطلع النتيجة إكس بصفر. بعد كده بقسم الفترات اللي هقسمها في الجدول بناء على طول الفترة. شوف طول الفترة مراعاة صفر الدالة، يعني أنا هعمل خط بالشكل ده أوضح لك الكلام. أدي صفر الدالة صفر، تمام. هاجي أمشي خطوتين، طبعا إحنا قلنا طول الفترة درجتين، يبقى أمشي 2، ما أقولش 1، أقول 2 من جهة اليمين 4 6 وهكذا. لو عاوز أطول في الجدول من جهة اليسار سالب 2 سالب 4. طب لما أجي أكون الجدول بص معي تكوين الجدول أهو كده. أجي أكتب إكس، أبدأ من سالب 4 يساوي وأقل من سالب 2. طب ليه حطيت يساوي هنا؟ قلنا لأنه إحنا بناخد الأقل من أو يساوي، لأنه أي عدد في هذا المكان بيديك، لو قلت 3 ونص هيديك سالب 4، طبعا سالب 3 ونص يديك سالب 4. خلاص يا أبطال؟ اللي أعوض في الدالة هيديني سالب 2، يبقى قيمة واي بسالب 2. أهم حاجة قيمة الدالة اللي هي سالب 2. أعوض بس طبعا في المسألة اللي عندي. المسألة عندي هنا في نص يا شباب، في نص هنا، نص إكس. نص إكس هنا يعني نص في سالب 4 تطلع النتيجة سالب 2. لحسن واحد يقول لي ليه طب جات لي هنا سالب 2 يا أستاذ؟ لأن أنا ضربت نص في سالب 4، طبعا أنا نسيت أكتب النص هنا. نص في سالب 4 بيديني سالب 2، وهكذا نص في سالب 2 بسالب 1. دايما حاول انك انت عوض في كلمة يساوي، ما تعوضش في الجزء الثاني، لانه الجزء الثاني هيديك، قلنا احنا في الدالة الصحيح هيديك العدد اللي معاه علامة يساوي اللي هو اقل من او يساوي. طيب بعد ما عوضنا يا شباب نبدأ نمثل بالشكل ده. ناخد الفترة الاولى او الفترة اللي في النص اللي هو صفر الدالة، من صفر ل2، ادي من صفر ل2. طبعا هنا في علامة يساوي عند الصفر يبقى دايرة مظللة. بعد كده اطلع فوق او انزل تحت زي ما يعجبك. هنزل تحت يبقى من سالب 2 لصفر واظلل عند السالب 2 لان فيها يساوي. الخط الثالث سالب 4 لسالب 2 وهكذا امثل. بعد كده ابدا اكتب المجال. قلنا مجال الدالة الدرجية على طول R عشان اريحك. مجال الدالة الدرجية R ومداها زد، ومداها زد الأعداد الصحيحة. طيب نشوف سؤال تحقق من فهمك موجود عندك في الكتاب. ما يقول لي تدفع شركة لإعادة تدوير الورق 25 ريال عن كل صندوق من الورق يتم إحضاره الشركة، ولا تدفع أي شيء مقابل أي صندوق غير ممتلئ. يعني أنا جبت صندوق وربع أو صندوق ونص أو صندوق وتلت أو صندوق وتلات أرباع، ما كملتش الصندوق الثاني، آخد كام؟ آخد 25 بس. خلاص؟ فالعبارة اللي هتمثل الموقف ده هنمثلها بالشكل ده. آدي هنقول من صندوق
لأقل من 2، يعني أقل من 2 قلنا لغاية صندوق و9، يعني ما اكتمل الصندوق الثاني. عشان كده حطيت يساوي عند الصندوق الأول، وعند الصندوق الثاني ما حطيت يساوي، يعني ما اكتمل الصندوق الثاني. يبقى الشركة هتدفع له كام؟ 25. يا رب يكون جاب صندوقين إلا حاجة بسيطة، يبقى هياخد 25 ريال. طب بدأ بصندوقين، برضه لو جاب صندوقين وزيادة فوقيهم برضه ياخد 25 فوق ال25 يبقى 50. يبقى كل مرة بزود 25. لاحظ هنا إن أنا باخد حق الصندوق الزيادة عليه ما دام ما كملتش التاني، عشان كده كتبتها أكبر من أو يساوي، أكبر من أو يساوي صندوق وأقل من صندوقين، يبقى هياخد 25 ريال. من صندوقين لأقل من 3 صناديق هياخد 50، من 3 صناديق لأقل من 4 صناديق هياخد 75. إحنا شرحنا الدالة أو كتبنا الدالة ومثلناها في جدول. نبدأ نمثلها بيانيا. أدي بالشكل ده، إكس تمثل الصناديق وواي تمثل اللي هو الريالات. الصندوق الأول قبل الصندوق الثاني ياخد 25، من الصندوق الثاني للصندوق الثالث قبل ما يكتمل الثالث ياخد 50، من الصندوق الثالث قبل ما يكتمل الرابع. طب ليه؟ طب اكتبها ازاي؟ ما احنا قلنا قبل ما يكتمل معناها دايرة غير مظللة، او معناها اقل من، بس كده بدون يساوي، بدون يساوي. مثلنا هذا الكلام بالنسبة لنا. ده كان هذا الموضوع. نشوف الواجب الأول اللي عليه وبعد كده نتكلم. بالنسبة لهذا الواجب اللي هو رقم 6 و7 صفحة 28، ونكتفي بالدالة الدرجية بمثالين، مثال جبناه خارج أسئلة الكتاب ومثال من تحقق من فهمه. الأمثلة المدالك سهلة جدا، أتمنى من الله إنك تحلها. نترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.